كنت مثلكم أشوف ابتسامة غانم في الانستغرام وأسأل نفسي، هل غانم يصطنع هالابتسامة كل ما طلع قدام الشاشة، ولا هي فعلا ابتسامة حقيقية؟ كيف يقدر يبتسم رغم كل هالمعاناة والتحديات اللي يواجهها؟ عشت أنا وفريق العمل يومين كاملين مع غانم، أرهقناه في التصوير. كل شيء كان يتغير في مواقع التصوير وفي ملامحنا، إلا ابتسامة غانم كانت ما تتغير، حاضرة بكل عفوية وتلقائية في وجهها. كانت تصفعنا ابتسامته كل ما شعرنا بالتعب والضجر من ضغط العمل أو كثرة توقف التصوير بسبب الزحام وتجمهر الناس على غانم. كانت ابتسامته تقول لنا مو ضروري تكون مرتاح عشان تبتسم، بل ابتسم عشان ترتاح. في شخص مهم جدا في حياة غانم، هذا الشخص هو شقيقه التوأم أحمد. أحمد ما شاركه بطن أمه وغرفته بس، شاركه همومه ونجاحاته وضحكاته. اليومين اللي كنا فيهم مع غانم أحمد ما فارق أخوه، كان كل واحد منهم يهمس في إذن الثاني بين فترة وأخرى في مشهد صداقة فاخر، يضحكون مع بعض ويعلقون على كافة التفاصيل اللي تدور قدامهم بسعادة. هالصداقة صنعت شيء كبير لهم وبتصنع أكثر في المستقبل. والله أحمد يعني لي أخوي صديقي، يعني لي كل شيء، لأنه يساعدني في كل شيء، خصوصا في الامتحانات. يعني ندرس بعض، بس هو أكثر شيء يدرسني. يعني ما يعتبر لي بس أخوه، لأنه على كل شيء يساعدني، على كل شيء يتقبلها. يلا خل اروح العب اطلع استانس في اشياء ما اقدر اسويها. يعني صدق في العاب ما اقدر اركبها واحب هالالعاب بس ما اقدر اسويها. مو بحزن عليها، قبل يوم كنت صغير كنت احزن لما ما اركبها واصيح. كان امي تقول لي مو بعلك شيء تصيح، في ناس ما يقدرون يسوون شيء. والحمد لله اقدر اسبح، اقدر اغوص. ليش اشوف الاشياء اللي ما اقدر اسويها والاشياء اللي اسويها ما بيها. والفائز عن فئة الشباب غانم المفتاح من دولة قطر. والله اكون اول شيء طبيب عظام، لان احب دكتور اللي بيترد لي، واحب اساعد الناس في شيء انا فاقده، ويمكن يوم من الايام احصل علاج ينفعني وينفع غيري. بدل ما انا اشتغل في بلادي ان شاء الله بخلي بلادي تشتغل فيه. نجيب ايدكم باذن الله مع عروسه راح نبني الملعب. لما تبين في الفحوصات عند ام غانم واحمد تبين ان عندنا توأم، فطلع في الفحوصات عندنا ولد واحد بيطلع قاصر مشوه يعني بدون رجل. فقلت له الحمد لله على كل حال، انا بكون رجل يمين وانت بتكون رجل يسار، وبنمشي على الدرب ان شاء الله، ورب العالمين فوق ان شاء الله معنا. سألنا غانم عن علاقته بأمه وأبوه وقال استحي. وبعدين طلبنا منهم يطلعون من الغرفة عشان ياخذ راحته.